سلام les amis. سلام عليكم. عيد مبارك سعيد علينا وعليكم. ايوا كي دوزتو عيدكم؟ مزيان، بخير. بخير. ها هو دا ادم. انا جيتكم نحط عاوتاني اخوتي. ذلك لقيتو شوية مبروك العيد. اهلا وسهلا. أهلا وسهلا، بقيتو لاباس كي داز عليكم؟ العيد ديالكم؟ مزيان؟ مزيان. بخير وعلى بخير خير. على خير. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. بخير. ما تنساوش les likes ديالكم. like الجرس. السلام عليكم المتتبعين ديالي العزاز، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله، وعيد مبارك سعيد عليكم جميعا ان شاء الله يا ربي. واللي كيتمنى شي حاجة في خاطره ربي يحققها له، وكنتمنى لكم كل الصحة والعافية والرزق وباش ما نويتو ان شاء الله في هذه العواشر المباركة. وكما شفتوا la vidéo، فكما كتعرفوا راه العيد والعواشر ضروري كنمشيو وكنشوفوا الحباب وكنعيدوا عليهم. هاد la vidéo هذا خرجنا فيه كما كتشوفوا، راني صورت لكم الطريق. مشينا زرنا العائلة والاحباب في العيد، يعني ضروري من العواشر كتمشي تعيدي عليهم. ورجعنا حتى الليل، عاد ولينا رجعنا عاوتاني للدار. ونتمنى هاد la vidéo هذا يعجبكم، وشكرا بزاف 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 للناس القدامين والناس الجداد اللي عاد دخلوا لعندي. كنشكركم بزاف على الثقة ديالكم وعلى الوفاء ديالكم وعلى التعاليق الزوينين ديالكم. كنشكركم بزاف وكنقول لكم مرحبا والف مرحبا في القناة ديالي اللي هي قناة ديالكم يوميات ام ادم. كنشكركم بزاف وكنتمنى لكم تزيدوا تشجعوها وتدعموا هذه القناة وب les likes ديالكم وبالتعاليق الزوينين ديالكم وحتى بال partage ديالكم. الا كان بامكان ما تبارطاجيو مع الاهل والاحباب فهذا يكون احسن باش تكبر القناة بكم ان شاء الله، ونزيدوا حتى حنايا نديروا مجهود ونحطوا فيديوهات اكثر واكثر. كنشكركم بزاف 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 من القلب من القلب من القلب، وكنقول لكم تحياتي كبيرة لكم كاملين، الصغيرهم الكبيرهم، سواء نساء او ذكورا. شكرا لكم بزاف، ونخليكم مع هاد la vidéo هذا. وما تنساوش اختكم ب les likes، ما تنساوش اختكم بالتعاليق الزوينين ديالكم، وشكرا لكم بزاف. الى اللقاء، الى فيديو اخر ان شاء الله. هذا فيديو فقط قلت باش ندير اطلالة عليكم ديال العيد، وشكرا لكم بزاف. مع السلامة اخواتي.